عرقت ها واشهل عرقت. اوف اوف، شفت جرمانوس وبايده مسب حي، ولك بعمره مسب طيب، مسب ميت، مسب حي. عوافي. اهلا جرمانو. والله عم غني لك يا شرمانو. كيف صحتك؟ والله عم غني لك يا شرمانو. طول عمرك. اهلا جرمانو. هي ما انت تشرب عرق. ايه عرق بلدي متلت اصيل هيدا يا جرمانو. وراح دخلت شرب عرق. ورحمة بي وبيك انت لازم شربت شاي بدوخ وراح. ورحمة بي وبيك جرمانوس ملك شرب العرق بالعالم. أش أش أش. وانا بشرب شاي عرق، المتلت ابشربوش. مسدس. مسدس. بدي كم اشرب 6 مرات ورحمة بي وبيك. بتعرف كم برميل بشيل بالسنة أنا؟ كم؟ 500 600 برميل. أش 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 500 يا دوي يكفوني ورحمة بي وبيك مثل من خبرك وخبرني. اش عم تحكي؟ ايه أنا بشرب مي عالم مش من كان بنشرب مي. نحن لغينا بالخزان المي على السطح عندنا بالبيت. ليش مش عم تطلع المي على السطح؟ لا وكمان بقول مرتي بتطبخ الا بالعرق، وبتغسلش الا بالعرق، وبتتحممش الا بالعرق، ركبت لها خزان عرق على السطح. ورحمة بي وبيك وحد منه خزان تقيلة للولاد وفودكا. اش اش الحكي لا لا يا يوسف لا تبلش تعصبني. ما زال مرة عزمني الرئيس الألماني هتلر على ال festival تبع البيرة. اش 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 جرمانوس هتلر مات. مات؟ مات. لازم نروح نعزي لك. طيب تكفي لك خبرية، عزمني ورحمة بيي وبيك ويشهد علي النهار. 12488 قنين كبيرة يا معلم، صفيتهم على فرد عليها. ورحمة بيي وبيك وربحت الكاس. 12000 قنينة وين حطيتهم ببطنك يا جرمانو؟ يا زلمة ما أنا عندي 10 كلاوي. ورحمة بيي وبيك 10 كلاوي معلم، حرمت لك إياهم يدعوني على ال festival يا معلم. بدك شيء بخاطرك؟ بدي اروح شق على الصبي. ليش ابنك بوشيك يا جرمانو؟ لا لا مش ابني يا زلمة، ما بدي اروح شق على مايكل شوماخر. اش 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 انت بتعرف الا مايكل شوماخر؟ لا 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 انت بتحكي هيك مع جرمانوس، ورما هنا قربت اللازم مايكل شوماخر يا زلمة. اش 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 ورحمة بيي وبيك، ليش انت بتعرف وين كان قبل ما يتدعفر على الثلج ويروح حلو؟ وين؟ كنت قاعد انا وياه بنشرب عرق يا زلمة. ورحمة بيي وبيك، بس خيي شوماخر جسمه ضعيف، بعده عوده طاري الصبي، شرب ضرب كاسين هيك حسيته انا مطوطح وعبق، راح شو بدي اعمل؟ راح دعفر على الثلج يا زلمة وفوتنا بال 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 بالنفق الاسود. لك يا جرمانوس، ايش رايك تاخذ معي كيس؟ لا مع اني انا بشرب شقله مسدس مثل ما قلت لك، بس رح سيرك. هيدي كرامتك يا يوسف قبل ما يلا ها. يلا نتفه صغيرة، نتفه صغيرة عوكر ونتفه. يلا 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 كاسك وروح. كاسك يا جرمانو. لا انا بشرب شقله مقفى. يلا عفي. يلا كاسك يا جرمانو بصحة شوماخر. يلا الله يخليك. اش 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 يا جرمانو؟ يا يا جرمانوس كجرمانوس. اش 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 ضليتك تقلي انك شريب عرق نمر واحد، بس حطيت المتلت بتمك تلت وقعت مربع على الارض. ولك برحمة بيي وبيك، انت العرقات الوحيدين اللي شايفهم بحياتك هن العرقات اللي تحت باطك. كاسك يا جرمانو.